لكل إنسان لسه بيشرب سجاير. ممكن تقوم دلوقتي تبص لنفسك في المراية وتضحك؟ لو أنت راضي عن شكل أسنانك وشكل ضحكتك كمل فيها. جرب كده، حط إيدك واتكلم وشم ريحة نفسك. هل أنت راضي؟ يعني أكنك فتحت قبر. يعني تخيل كده لو أنت مرتبط وقريب من خطيبتك أو من مراتك وبتتكلم معاها، ليه كده؟ يعني هي ليه تستحمل ده؟ ليه تحط نفسك في موقف تكون بتتكلم مع زميلاتك في الشغل وكنتوا قريبين بتمضوا على حاجة أو أيا كان، وفجأة لقيتها خدت خطوة لورا. انت بقى مش فاهم ليه خدت خطوة لورا. انت علشان مدخن مش شامم الريحة ومش حاسس بيها، لكن غيرك حاسس. فليه؟ انت استفدت ايه بقى يعني من ورا بقى كل الهم ده؟ بتخسر فلوس وبتخسر صحة واصحابك بيبعدوا عنك. ليه برضو مراتك تتحمل حاجة زي كده وعشان هي بتحبك بتسكت؟ طب ما تخلي انت عندك شوية دم وبطلها. هتوفر فلوس وهتوفر صحة وهتاخد رضا ربنا، وهيقف معاك في الشغل وفي بيتك ومع ولادك. لكن براحتك، اللي انت شايفه صح اعمله.